अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शोफ هذا حديقة شوف كيف هنا ولونها سمسي. شوف الشجار كيف خضرة كيف. هذا هنا في ماكينة رياضة، هذا ماكينة رياضة. إذا كبي هنا يجي صباح بدري نهر سوي رياضة، بعدين إلين الساعة 6 يجي حريم سوي رياضة، بعدين الساعة 8 ونص 7 ونص بعدين رجال بزورة يجي يلعب. هنا في دوام زي كده، هنا مولق الشفات بالليل مرة زحمة. هنا سوينا في رياضة جودو كراتي، لعاب كتير حاجات فيه.